الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحصة الرابعة التي سوف تكون حول حساب لاكسيلاراسيون أو التسارع باللغة العربية. يعني داك التسارع اللي كنتو كتعرفو أنه هو اليوم بنا نحسبوه، اللي هو عبارة على اشتقاق ديال لا فيتيس. كنا اشتقينا دابا غنشتقو لا فيتيس. المهم غادي نديرو واحد بوتيت غابيل بالزربة داكشي. غادي نشوفو دابا معنا غير هنايا coordonnées cartésiennes عندنا la vitesse m par rapport à r égale à x point i plus y point g plus z point k، بحيث o m x هادشي درنا هادشي x i plus y g plus z k. بالنسبة للكوردوني سيلندريك عندنا o m égale à rho plus z k. بالنسبة لا فيتيس لقينا هي rho point o plus rho في point e في plus z point k. بالنسبة للبولير o m كتساوي r o r، ولا نقدرو نديروها تا هي o m كتساوي rho o، يعني غير مكاينش زايد. كيف لاحظتو في الحصة الثالثة راه قلنا الحالة ملي كيكون اير كونستونت اشنو كيوقع. المهم اللي بغا راه غادي يمشي يشوف هاديك الساعة، راه خاصكم ضروري تخدمو داكشي بالترتيب، حيت لما خدمتوش الحصص بالترتيب مغاديش تفهموش مزيان. المهم لا فيتيس بارابور ار هي ار بوان ار بلس ار في بوان او في. كتلاحظو هنايا إلا عوضنا ار بغو غادي نحصلو على هاد الكتابة هادي، يعني غير زيد بوان لي مكاينش. وبالنسبة للكوردوني سفيريك راه هو ام ار او ار. Et la vitesse هي v m r point r plus r θ point θ plus r في point sinus θ f. بالنسبة للديريفي ديال لي فيكتور، غابيل ديال الديريفي ديال لي فيكتور بالنسبة للكوردوني كارتيزيان حنا قلنا خدامين في هاد الباز بما أنهم كينتميو لهاد الروبير هادو، يعني هادو راه فيكسين فيه، يعني كيساويو كلهم زيرو. دابا كيبقى عندنا الإشكال في أوغو أو ار، هدا أو ار ديال بولير وهدا أو ار ديال سفيريك. تا هو راه شرحت كيفاش تا هو كيتحسب. المهم هادي هي ديرو ار سور دي تي هي في بوان او في، وديرو ار سور دي تي كتساوي ار تيتا بوان او تيتا بلس في بوان سينوس تيتا او في. المهم هادو هما لي فيكتور حددناهم بواحد الطريقة بسيطة، يعني ساهلين، وريناهم كيفاش كيخدمو وكيفاش تجبدهم. هما هادو هما غتحتاجهم ملي غتبدا ديريفي. المهم ان شاء الله نبداو على بركة الله. نبداو أول حاجة بالكوردوني كارتيزيان، نحسبو ليهم التسارع ديالهم. كي قلنا التسارع ما هو إلا ديريفي ولا اشتقاق ديال لا فيتيس ولا الاشتقاق الثاني ديال او ام. المهم نبداو على بركة الله. بالنسبة للكوردوني كارتيزيان، كوردوني كارتيزيان كيف قلنا كارتيزيان في ام بارابور ار لقيناها هي اكس بوان اي بلس إيكغيك بوان جي بلس زد بوان كا. كيف قلنا أول حاجة كتشوف شحال من فونكسيون عندك، هنا كاينين جات وهنا كاينين جات وهنا كاينين جات، هادي كاملة كدير ليها بريم ياك، كتمشي الصورة، هادي كاملة بدير ليها بريم وهادي تا هي بدير ليها بريم. إذا بما أنك باغي دير لهادي بريم، كيفاش غدير لهادي؟ يعني عندك الجمع، يعني غتشتق هادي تشتق هادي وتشتق هادي وتشتق هادي وتشتق هادي وتشتق هادي. غير هنا دابا خدامين بالديريفي بارابور لو طون، مخدامينش بالديريفي بارابور إكس. يعني حنا بغينا الديريفي ديال في ديال ام بارابور ار سور دي تي هادشي على ار، هادي هي غاما ديال ام بارابور ار هو التسارع. يعني بحسب التسارع كدير هادي. شنو هو عندك دو فونكسيون؟ اش قلنا الغوبير بما انه هو او اكس يكغيك زد. حنا دابا غادي نبداو نزربو شويه، حيت نتا في الكونترول ماشي غادي تبدا تعاود عاوتاني هادشي. المهم الا فهمتي راه بالزربه. عندك اي جي كا. كنلاحظ بما ان هادو كاينين هنا، يعني الدريفي ديال هادي بارابور لو طون ايكال زيرو، الدريفي ديال جي تا هي بارابور لو طون ايكال زيرو، الدريفي ديال كا بارابور لو طون ايكال زيرو. دونك اش غادي يبقى عندي؟ هادي غتبقى عندي دريفي واحد وهنا دريفي واحد وهنا دريفي واحد، يعني هي دي اكس بوان سور دي تي بارابور ار اي بلس دي دو يكغيك بوان سور دي تي بارابور ار جي بلس الدريفي ديال زد بوان سور دي تي بارابور ار كا. هادشي اللي كاين هنايا. وقلنا الديريفي ديال دي اكس بوان على دي تي بارابور ار اللي هي اكس دو بوان، وهادي راه هي إيكغيك دو بوان، وهادي راه هي زد دو بوان. كتشوفو هادي راه بسيطة، راه ساهلة مفيها حتى شي حاجة. كوردوني كارتيزيان ساهلين. دابا ندوزو لكوردوني سيلندريك.
كوردوني سيلندريك لقينا لا فيتيس في ام بارابور ا ار كتساوي غو بوان أورو بلس غو في بوان او في بلس زيد بوان ك. أول حاجة كتلاحظو هنايا غادي نديرو أن القضية نفسها نيت غاما بارابور ا ار غادي نديروها هي الديريفي ديال في ام بارابور ا ار سور دي تي بارابور ا ار. كتشوفو معايا هنايا عندك دو فونكسيون، وهنا عندك تلاتة وهنا عندك جوج. عندك تلاتة فين هما تلاتة؟ ها واحد ها جوج ها تلاتة، يعني عندك الديريفي ديال تلاتة الفونكسيون كديريفي واحد وتخلي واحد وديريفي واحد وتخلي واحد، هادشي لي كدير. هنا غادي نوريكم القاعدة كيفاش. المهم حنا غنخليو هادي خليها تنخدموها. المهم قلت عندك تلاتة الفونكسيون، عندك اف و جي و كا، هادي بدير لها بريم، كتشد هي اف بريم جي كا بلس اف جي بريم كا بلس اف جي كا بريم. هادي هي القاعدة لي كدير بالنسبة للديريفي تلاتة لي فونكسيون. بالنسبة إلا كانو عندك ربعة غتعمل غير بوحدة حتى لاخر وديريفيها، تعمل بها كاملة وتخليها. المهم هادي هي القاعدة لي غنديروها نديرو بالنسبة نديريفيو شي بشي دابا. نديريفيو دابا دي عندك لا فيتيس، غنكتبو لا فيتيس شنو هو ليكسبرسيون ديالها نخرجو من باب واسع. عندك لا فيتيس ام لاكسيلاراسيون عفوا غاما ام بارابور ار كتساوي هي دي ديال غو بوان أورو سور دي تي بارابور ار بلس ديريفي ديال غو في بوان او في سور دي تي بارابور ار. بالنسبة لهادي راه قلنا كرا كونستونط غادي نكتبوها ديريكتومون، يعني هي غادي يبقى عندي غير الديريفي ديال زيد و الديريفي ديال زيد بوان أورو زيد دو بوان كا. دابا غادي يبقى عندي الإشكال في هادي و في هادي. قلنا هاد أورو ولا أو في ماشي كونستونط، ماشي كونستونط في هداك الفاريابل، ميمكنش نعطيهم زيرو، يعني خصنا دابا نشوفو الحل كيفاش نديرو ليها. المهم بالنسبة للثانية غادي نديرو غنحسبو دابا بوحدة بوحدة، غنحسبو هادي وغنحسبو هادي، غتبعو معنا راه مكاين حتى شي حاجة قاصحة. المهم الديريفي ديال غو بوان أورو سور دي تي بارابور ار كتساوي هي دي دو غو بوان، يعني دو فونكسيون سور دي تي بارابور ار أورو بلس غادي ندير غو بوان غادي نديريفي دي أورو سور دي تي بارابور ار دي دو أورو سور دي تي راه كنا حسبناه ووريتو ليكم. ها هو في بوان او في شتو تسنينا منو، وهادي بما انها كوردوني يعني غادي تولي حتى هي غو دو بوان أورو، يعني كتزيد بوان بلس غو بوان في بوان او في. هادي حنا تهنينا من الأولى. دابا ندوزو لديال لي فيها تلاتة، هادي الأولى. دابا لي فيها تلاتة، هاديك لي فيها تلاتة غنديرو لها تا هي بحال هادشكل دي دو غو في بوان او في سور دي تي بارابور ار. قلنا كنديريفيو وحدة بوحدة. المهم انا الديريفي مغنبقاش ندير انا غو هداك الديريفي سور دي تي، غادي ياخد مني. المهم راه غنديرها كاع ماشي مشكل. دي دو غو سور دي تي بارابور ار في بوان او في. هانتوما شتقينا هادي غنعاودو نزيدو عاوتاني دي دو غو دي دو في بوان سور دي تي بارابور ار. المهم ملي غتفهمو هادشي متبقاوش ديرو بحال هادشي بلس غو في بوان دي دو او في سور دي تي بارابور ار. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد دي دو او في. كيف كنشوفو جينا هنا عندي هذا هو. انا غنوريكم القاعدة كيفاش غتحسبو هذا. عندي هنا في هنا عندي او في، هنا عندي أورو. بالنسبة لديريفيت أورو كيعطيني في بوان او في، ولكن لا ديريفيت او في كتشوفو هنا العكس ديالها، كتبدا من هذا. لا عطاتك هادي بتعطيك ديريفيتي دي دو أورو سور دي تي بارابور ار كيعطيك في بوان
او في. ولكن الا بيتي هادي هانتا، الا بيتي دابا هنا طلعتي الفوق يعني السونس بوزيتيف، ولكن الا بيتي او في خاصك ترجع لهاد الجهة يعني السونس نيجاتيف، يعني خاص يعني غتولي هي دي او في سور دي تي. هنا بغيتي الدريفي ديال او في خاصها تيكسبريمي بهادي، يعني هي موان في بوان او في. هادي دابا جديدة، هادي جديدة. دابا الدريفي ديال موان في بوان او في صراحة نتمنى تكون واضحة القضية. دابا نجيو ليكسبرسيون ديال هذا كامل، دي دو غو في بوان او في سور دي تي بارابور ا ال. قلنا غو كتولي هي غو بوان في بوان او في بلوس غو في دو بوان. هاهي حتى ديريفينا الكوردوني، ما ديريفيناش الفيكتور. ملي كديريفي الفيكتور عاد كتولي حاجة أخرى. او في غو في بوان عندك موان، هي موان غو في بوان في بوان، هي في بوان او كاري. فاش هنا عفوا هنا اوغو اوغو. دابا غنجيو دابا حنا لقينا هاد ليكسبرسيون، لقينا هادا، يعني لقينا هادا ولقينا هادا وعندنا هادا. غادي دابا نجيو نبداو نعوضو. غادي نعوضو النسبة، غادي نعوضو غاما ام بارابور ار. قلنا كناخدو ليكسبرسيون لي عندنا هنايا، غادي نعوضو بالقيمة ديالها، يعني تعويض دابا وصافي. المهم خرجت لينا دي دو غو بوان سميتها، خرجت لينا غو دو بوان و غو بلوس غو بوان في بوان او في بلوس، يعني هادشي اللي خرج لنا هنايا غادي تا هو نزيدو، ها هو هي بلوس غو بوان في بوان. هنا راك كتلاحظو يعني غير ملاحظة ديال كتعودو تغلطو في الحساب، بلوس غو في دو بوان او في موان غو في بوان او غو بلوس زيد دو بوان كا. دابا اش غادي يبقى لينا حاجة وحدة، هي نقادو الحساب. هنايا نشوف غو دو بوان او غو بلوس غو في بوان او في بلوس غو بوان في بوان بلوس غو في دو بوان غو بوان. المهم هي هاديك. دابا غنقادو الحساب. بالنسبة للأوغو غادي تحطهم مع ديال الأوغو، وبالنسبة ديال أو في غتحطهم مع ديال أو في، وغادي نريغلو الحساب دابا. المهم بالنسبة ديال غو دو بوان، بالنسبة لي فيهم أوغو غنقلبو عليهم، ها هو كاين موان غو في بوان، مبقاش شي واحد فيه سويفون أوغو، يعني هادي أوغو. بالنسبة لي فيهم في دو بوان في أو في سويفون أو في كاينين ثلاثة، وكيف كنشوفو هادي راه كاين واحد جوج، يعني هي غو في دو بوان بلوس دو غو بوان في بوان أو في بلوس زيد دو بوان كا. المهم هادي راه هي غاما ديال ام بارابور ار. بالنسبة لواحد الملاحظة اللي خاصكم تلاحظو، هو مثلا إلا كان عطاوكم ار وقالو لكم هادي راه كونستونت، إلا قالو لكم كونستونت غو راه غادي تمشي هادي، وغادي هما كيبغيو يسهلو لكم الحساب راه كتمشي هادي كاع اللي فيهم الدريفي كيمشي. هادي هي الملاحظة اللي كاينة. بالنسبة للكوردوني بولير، بالنسبة للكوردوني سفيريك غنخليهم ان شاء الله حتى الحصة ما جاية ان شاء الله. بالنسبة للكوردوني بولير غنخدمو ب او ام ايكال ار او ار. نفس القضية هادي كتشوفو دابا عندكم غير او ام هي ار او ار، وغنخدمو بهاد القضية. يعني الا بغيتي كوردوني بولير فهنا راه غادي تخدم غير بهذا، غادي تحيد غير زيد دو بوان وغادي تخرج ليك. المهم عاود نفس الحساب غادي تخرج ليك. هنا غنخدمو ب ار ايكالا كونستونت. قلنا ار لا كان ايكالا كونستونت تخرج لينا لا فيتيس ام بارابور ار
هي تنفيغيفي واش هي هاديك، هي ار في بوان او في، هي ار في بوان او في. هادشي اللي كاين. ار ايكالا كونستونت. دابا كاما لا بنحسبو كاما لاكسيلاراسيون بارابور ا ار. عندي ار كونستونت، يعني خصني نخرجو من سميتو من الديريفي، يعني راه لا مشيت ديريفيتو كيعطيني زيرو. هادشي اللي كتبان لكم هنايا. دابا كيبقى عندي غير الديريفي ديال في بوان او في، حنا غنتأكدو من هادشي سور دي تي بارابور ا ار. خرج دابا خرجناه من سميتو. غادي يبقى عندي دابا الديريفي ديال جوج فونكسيون، هي دي دو في بوان سور دي تي بارابور ا ار او في. الديريفي ديال جوج فونكسيون في بوان الديريفي ديال او في سور دي تي بارابور ا ار. المهم هاد القضيه راه قلت لكم هنايا، هادي راه بتعطيك المهم. غير تقطع ليا الفيديو وبقيت كنكتب وما رديتش ليه البال. انا هنا واحد الخطا كنت نيت درتو، يلاه رديت ليه البال. هي انا في بوان او كاري، انا ما رديتش ليها البال في الاول. المهم راه هي في بوان او كاري. دابا خوت غنخدمو ب او ام في كوردوني بولار. دابا هنايا خدامين في كوردوني بولار، و ان شاء الله في الحصه الجايه غنخدم بار كونستونت. المهم راه ار كونستونت، ار فاريابل عفوا، وغنخدم ان شاء الله في ار فاريابل في الحصه الجايه. دابا نخدمو بار ايكالا كونستونت. الحاجه اللي كانت كونستونت الخوت حاولوا ديما تخرجوها من الديريفي، حنت ديما حاول تعمل بها. انت كاع هنايا غادي تشوف عندك ثلاثه لي فونكسيون، يعني ديريفي ديال ثلاثه لي فونكسيون. بما ان هادي كونستونت خرجها نعمل بها، هي عملت بها انا على برا ياك. وعندي دابا غادي يبقاو عندي الديريفي ديال جوجات، يعني في بوان او في دي دو تي بارابور ار. انا خدامين في بولير، ما خدامينش في سفيريكال الخوت، ردوا معايا البال. المهم انا ار نديريفي عندي جوج فونكسيون، يعني غنديريفي الاولى ونزيد عليها الديريفي ديال الثانيه. حيت او في هنا قلنا لي فيكتور كيتعتبروا تما فونكسيون. هاد او في راه تا هو فونكسيون بدلاله او في، حيت تا هو فيه كوسينوس وفيه سينوس في. هادشي علاش قلنا تا هو فونكسيون، فهمتوا علاش. المهم وقلنا كنديريفيو هنا حيت ماشي كونستونت في هذا الروبير. بالنسبه لهادي بما انها كوردوني، يعني غادي دير فوقها غير بوان، يعني ما عندهاش شي حاجه. بالنسبه لي فيكتور اللي كيتبدلوا ار في دو بوان او في ها هي، وهنا عندك او دو في او الديريفي ديال او في سور دي تي. راه قلنا شنو هو الديريفي ديالو، هو موان في بوان، يعني غتبقى هي موان ار في بوان او كاري او. بالنسبه لنا الخوت ممكن وهادشي اللي كاين. ولا عجبكم الخوت الفيديو ديروا واحد جيم، وما تنساش الخوت الاشتراك في القناه باش ديما ان شاء الله نديرو جديد. ان شاء الله في الحصه الجايه غنعاود هاد الكوردوني بولير من الحاله اللي ما كيكونوش فاريابل، الحاله اللي كتكون فاريابل عفوا، و لي كوردوني سفيريك، حيت حتى هما فيهم واحد شويه ديال الحساب ما بغيتش نديرهم هكا باش يخربقوكم شويه. المهم هادشي اللي كاين الخوت، الله يسر لكم التوفيق ان شاء الله. الله يعاونكم.